حافظه قران 60 حزب؟ Yes. حافظه 60 حزب؟ Yes. كم في عمرك ختمتيه؟ 13 سنة. 13 سنة كنتي Yes. حافظه 60؟ نعم. إيه. علاش؟ Because I loved my teacher تاع القرآن. Parce que حبيتي ال prof تاع القران؟ نعم. اللي كان كانت يقريكم. عندي أستاذة، ماشي أستاذ، واسمها أستاذة زهرة، ربي يرحمها، donc كنت نحبها توفات. بزاف. Yes، توفات. كبيرة؟ لا لا، صغيرة هكذاك، توفات وصاي، شغل suddenly. واصلا القران يساعدك surtout في الذاكره، يساعدك في الفهم، يفتح لك البيبان obviously. و même تلقى شغل la plupart تاع les majors de promo اللي يدوا الوالا في الباك، تلقاهم كامل ال background تاعهم كامل يحفظوا القران. علاش هيك تشوفي باللي القران شغل عنده تاثير بزاف على الجانب الاكاديمي؟ عنده تاثير عظيم على الجانب الاكاديمي. كانت استاذه وكنت نحبها بزاف، وكانت تحمسنا، شغل تحفظ لها هكذاك نص صفحة تحسك باللي درت حاجة كبيره، حاجة واو. سما ارجع الفضل ليها، وعلى يدها ختمت شحال من طفله صغيرة هكذاك. هكذا. شحال من طفله، شحال من مراة، شحال. ربي يرحمها ان شاء الله. شحال كان في عمرها؟ كان في عمرها I think 45. هكذا؟ Yes، صغيره. سبحان الله، شغل مكتوب تاع ربي. مكتوب تاع ربي، ودارت بزاف امور، درت بزاف هكذا. امور. Déjà انك زعما واحد يختم على يدك، this is too much.